بسم الله الرحمن الرحيم. Hello my dear student, how are you؟ بإذن الله النهاردة هنكمل باقي دروسنا. Please open page 72. Unique places. What is the meaning of unique؟ إيه معنى كلمة unique؟ What does the word unique mean؟ يونيك بالعربي معناها الحاجة المختلفة، الحاجة اللي احنا متميزين بيها عن الآخرين، يعني موجودة عندي ومش موجودة في أي مكان تاني في العالم، أو مش موجودة عند أخويا، مش موجودة عند أختي، حاجة أنا مميز بيها مش موجودة عند أي حد تاني في نفس عمري، مش موجودة في أي مكان تاني. Unique in English, different from other or special، حاجة مختلفة عن الآخرين أو حاجة خاصة جدا، يبقى هي معناها حاجة خاصة، حاجة مميزة، حاجة مختلفة. different from other or special. Today we are going to search for some unique things we can find in our cities. طلب مننا think for a minute، فكر لمدة دقيقة ايه هي الحاجة المختلفة أو الحاجة الفريدة اللي موجودة عندنا في المدن بتاعتنا ومش موجودة في أي مكان تاني. We know there are many unique places in Egypt. طبعا كلنا عارفين ان عندنا حاجات كتيرة فريدة ومختلفة موجودة في مصر، which is the tourists come to visit them. Like pyramids in Egypt are unique the most people. زي الأهرامات، السياح بيجوا علشان يزوروا الأهرامات وأبو الهول. الحاجات دي طبعا احنا متميزين بيها، حاجة خاصة بحضارتنا، احنا مش موجودة في أي مكان تاني في العالم. Sphinx and pyramids، ادي أبو الهول والأهرامات. طبعا another unique places in Egypt، lighthouse of Alexandria، منارة اسكندرية. منارة اسكندرية دي عبارة يا ولاد عن مكان عالي يتم فيه إشعال النيران، بتنور بالليل علشان بترشد السفن. قريب طبعا، هي انتوا شايفين هي موجودة على الشط البحر، ودي موجودة لترشد السفن اللي ماشية بالليل وتقول لهم ان انتوا قربتوا من الشط كدليل ليهم. كانت موجودة في اسكندرية قديما. الأهرامات وبالهول ومنارة اسكندرية، بيراميد، سفنكس، لايت هاوس، الحاجات دي consider from the seven wonders of world. الحاجات دي تعتبر عجائب الدنيا السبع، إحدى عجائب الدنيا السبع. يعني عجائب الدنيا السبع، يعني عندنا 7 عجائب كانوا موجودين في العالم القديم، مفيش موجود زيهم في العالم كله. الأهرامات موجودة عندنا ومش موجودة في أي مكان تاني في العالم. لايت هاوس اوف الكسندرية دي موجودة عندنا ومش موجودة في أي مكان تاني. سفنكس، الحاجات دي consider from 7 wonders of world، من ضمن عجائب الدنيا السبع. ممكن نعمل سيرش عليهم ونعرف ايه هي عجائب الدنيا السبع. another unique places
colorful coral and colorful fish. طبعا احنا عارفين الأسماك الملونة والشعب المرجانية located in Red Sea. طبعا دي موجودة في البحر الأحمر، غردقة. The other unique places in Egypt: waterfalls at الفيوم، شلالات الفيوم. Temple of Fayala، معبد فيلة. Aquarium Museum in Alexandria. Aquarium Museum in Alexandria يعني المتحف المائي، متحف السمك، ده موجود في اسكندرية. And Cairo Opera House، وده دار الأوبرا المصرية. All them consider unique places. كل الحاجات دي تعتبر unique places، حاجات موجودة عندنا احنا في مصر، مش موجودة في أي مكان تاني في العالم. Now let's look at the two pictures in your book, page 72. Do you know where these places and why it is considered unique؟ احنا عايزين نتعرف على الصور دي وليه احنا اعتبرناها أماكن نادرة أو أماكن فريدة. First two pictures are Nubian village near أسوان. دي القرى النوبية القريبة من أسوان. The village is very colorful and their artwork is different than most other. This makes them unique. الصورتين الموجودين عندنا دول دي قرى نوبية موجودين بالقرب من أسوان، مميزين بالألوان الجذابة، الألوان الساطعة، يعني عامل زي عمل فني مختلف. طبعا احنا بنتعرف عليهم أول ما بنشوف الكلر دي مختلفة، دي الحاجات دي موجودة على طول بنعرف ان الحاجات دي موجودة في أسوان. عمل فني مختلف تماما، مش موجود في أي مكان تاني. The second two picture، تاني صورتين عندنا. طبعا دول موجودين في الفيوم. These pictures are from الفيوم. الشخص اللي موجود على الشمال ده فنان بينحت في الرخام. These pictures are from الفيوم. The one on the left is artist sculpting marble، بينحت في الرخام. يا ترى الصور دي مشابهة للبيئة اللي احنا عايشين فيها؟ طبعا this different، حاجة مختلفة. لو احنا حطيناها تشوز، يا ترى هي like or unlike، يعني حاجة مشابهة ولا حاجة غير مشابهة؟ طبعا هي unlike. this picture unlike from local area or big cities of Egypt. طبعا دي مختلفة عن البيئة اللي احنا عايشين فيها أو المدن الكبيرة الموجودة في مصر. The third two picture، تالت مجموعة معينة في الصور طبعا from Alexandria. المجموعة التالتة دي موجودة عندنا من Alexandria. means the artwork of fishing boats. زي ما احنا شايفين fishing boats عمل فني، artwork عمل فني، بيصنعوا بيدهنوا المراكب. another picture، الصورة التانية اللي جنبها it is ancient Roman theater. هو
مسرح الروماني. المسرح الروماني theater built in Roman style was built in Alexandria. ده المسرح الروماني وبيهتم بناؤه على الطراز الروماني. تمام يا حبايبي. new words اللي معانا النهارده: art work عمل فني، unique فريد أو لا مثيل له، ancient قديم، theater مسرح، sculpting marble نحت الرخام، aquarium museum المتحف المائي. اوكي دلوقتي هنتنقل لبيج 73. What is unique about the city? Record the name of your assigned city, then use the resource to provide to learn and record something you think is unique about the city. احنا معانا مطلوب مننا ان احنا هنروح مدينة من المدن بتاعتنا يا ولاد وهنشوفها، وهختار ايه هي something consider unique in this city. ايه هو الحاجة المميزة في السيتي الموجودة اللي انا هختارها. whatever انا ممكن هاخد الجيزة. I will choose جيزة. انا هختار الجيزة. unique city sphinx pyramids. انا اخترت البيراميدز and sphinx. اوكي وتحت انا هرسم البيراميدز والسفنكس. انتوا بقى هترسموها في الجزء اللي تحت. يبقى هنا هنكتب كلمة الجيزة وهنا نكتب pyramids and sphinx يا حبايبي، ونحط الصورة ونرسم الصورة زي ما احنا عاملين كده. اوكي نتنقل بقى للبيج اللي بعدها. our trip. Draw a picture of important place in the city. Consider drawing yourself as tourist. Write at least 2 sentences describing what is special about the city. احنا هنختار مكان معين عندنا وهنتكلم عليه، انت المفروض ان انت تعتبر نفسك سائح وتشوف نفسك انت تتكلم عن اي مدينة. اوكي خلاص انا رسمت الصورة اللي انا عايزاها في المربع الفاضي، وانا هكتب انا هختار صلاح الدين سيتاديل وسبيلت ان كايرو. هختار قلعة صلاح الدين ودي موجودة في وسط القاهرة، في وسط القاهرة. صلاح الدين citadel was built in Cairo. The citadel was built to secure and defend Cairo. هي طبعا تم بنائها علشان حماية القاهرة وتأمينها. some picture for صلاح الدين سيتاديل. ادي بعض الصور من قلعة صلاح الدين. اوكي انا جايبه لكم صور كمان ليها بالليل.
تكون منورة كده بالظبط. another picture. طبعا السيتي كايرو things unique citadel of صلاح الدين. بيج 72 هنتنقل للبيج اللي بعدها. Draw picture of important place in the city. Consider drawing yourself a tourist. Write at least 2 sentences describing what is special about the city. نفس الحكاية، أنا هتخيل نفسي سائح، هختار مدينة أنا روحتها وهرسمها واتكلم عليها. أنا هختار شرم الشيخ. I choose شرم الشيخ city. شرم الشيخ. شرم الشيخ is the most beautiful city in Egypt. أجمل مدن مصر. And it is possible to enjoy diving and seeing coral reefs, colorful coral and colorful fish. هنتكلم إن شرم الشيخ دي أجمل مدن مصر، واللي بيروحها بيستمتع. انت ممكن تستمتع بالغوص، تعمل دايفنج، الغوص ورؤية الشعاب المرجانية والأسماك الملونة زي ما احنا شايفين. يعني سبحان الله. بيج 79 our trip نفس الحكاية اللي هتبقى بإذن الله homework.